مستمعينا إلى لقاء اليوم. لقاءنا اليوم مع صديقنا الدائم الدكتور سالم أبو خيزران، مدير مركز رزان الطبي لعلاج العقم وأطفال الأنابيب في نابلس في رام الله وفي بيت لحم، وأيضا رئيس مجلس إدارة في مشفى الاستشاري تحت التأسيس، أو على فكرة رحنا وكمان افتتح ما شاء الله، يعني قرب يفتتح في ضاحية الريحان. كمان في المشفى العربي التخصصي في نابلس رئيس مجلس إدارة. دكتور أبو خيزران، مبروك وسام الاستحقاق والتميز من الرئيس محمود عباس ليلة أمس، أول طبيب فلسطيني، أول دكتور فلسطيني. يعني اللي بيشوف حنيتك على مرضاك، اللي بيشوف يعني اللهم صل على محمد، اللي بيشوف كمان متابعتك لكل المؤتمرات في فلسطين والعالم أول بأول، بيشوف حتى حضرتك كأب. المضبوط، أنا اختلطت في عيلتك كأب، يعني عن جد دكتور أنت تستحق هذا الوسام وأكثر. وأنا كميسون وكإعلامية في فلسطين بفتخر أنه أنت من معارفي ومن مستشاري المجلة. أول شيء يسعد صباحك أخت ميسون، يسعد صباح المستمعين، وشكرا لك، شكرا على هذا الإطراء. أنا فخور يعني بأني صديق إليك وصديق لمجلة أجيال. صديق وأخ كمان. الله، شكرا. مزبوط، وسند في الوطن. وأنا بدي أحيي كمان مرة كل يعني اللي بدعموك في الأسرة وأصحابك عن جد. يعني امبارح هم عملوا لك حفلة كمان المشفى العربي التخصصي، بتشكرهم وتشكر دكتور نظام كان معهم. نعم. خلص دكتور نظام نجيب، شكرا. كان معي أصلا مع عند الرئيس. طبعا لأنه صديقك. وبدي أحيي كمان مرة رزان نضال كيان محمد وإم نضال، إن شاء الله تكونوا على السماع. وعن جد إحنا بنرفع راسنا فيك عاليا بفلسطين. يعني لما عملت مع الأسرة الأجنة هاي، يعني في كل أرجاء الدنيا ما بتخطر على بال دكتور. وأنا لما بودي لك حالات، لما بشوفك ما بتخلي شغلة جديدة إلا بتقتحمها وبتجيب كل الفايدة لفلسطين. صباح الخير لك كمان مرة دكتور. شكرا. خلينا نحكي شوي عن استخدام الإبر الصينية لزيادة فرص نجاح أطفال الأنابيب في الشرق الأوسط. هل صحيح أنها رح تزيد من 50 ل 60 تقريبا أو من فضل؟ يعني إن شاء الله أخت ميسون، يعني أنت تعرفي العلم كله هو في شغلات تكتشف عن طريق الصدفة. صحيح. أهم إنجاز في عالم أطفال الأنابيب اكتشف عن طريق الصدفة، اللي هو حقن الحيوان المنوي بداخل البويضة بالإبرة المجهرية. وهذا يعني زاد نسبة استخدام أطفال الأنابيب يمكن 90%. بتعرفي أخت ميسون كيف هذا صار؟ يلا بدنا نحكي. صار في بلجيكا، وصار صدفة معك. صار صدفة ببلجيكا، هذا في سنة 92. يعني زمان. إنه كان لا مش الإبر الصينية، نحكي عن موضوع تاني ومنه ندخل على موضوع الإبر الصينية. إنه كان بيدخل الأزواج اللي بيعانوا من ضعف شديد في قلة الحيوان المنوي وعدم نشاطها، كانوا يحاولوا يدخلوا الحيوان المنوي تحت جدار البويضة بدون ما يخترقوا الغشاء السيتوبلازمي. ففي واحد يعني شوف الصدف، لحسن الصدف انه في عندهم هالبويضة واحدة، وبالغلط دخلت الإبرة اللي حقنوا فيها الحيوان المنوي بدل ما تدخل بين جدار البويضة وبين الغشاء السيتوبلازمي، دخلت في السيتوبلازم، دخلت جوا بالغلط. بالغلط وفيش عندك الا هالبويضة الوحيدة. فاللي شو صار فيها، راقبوها انه خلص، يعني خافوا انه دخلتها في الغشاء السيتوبلازم في داخل السيتوبلازم البويضة، خافوا انه ممكن يعمل خلل في البويضة وخلل في الجنين. اكتشفوا انه طلع جنين من احلى ما يمكن، وما فيش عند هذه السيدة الا هذا الجنين لانها بويضة واحدة. سبحان الله. فصار في نقاش انه نرجع هذا الجنين ولا ما نرجعوش. طبعا ناقشوا مع الزوجة ومع زوجها، وبالآخر قالوا إحنا حناخد هذا الريسك، يعني نتحمل هذه المخاطرة ومن نزرع. طبعا حملت وخلفت. هذا شجع العلماء إنه إحنا في إشي ممكن نكون غلطانين، إنه بدل ما نحقن الحيوان المنوي خارج السيتوبلازم كان يحقق لنا نتائج كتير ضعيفة، صاروا يحقنوه في داخل السيتوبلازم، وهذا عمل ثورة حقيقية في عالم أطفال الأنابيب. هاي تعتبر من العلامات الفارقة، العلامات الفارقة أطفال الأنابيب. هلا حكاية الإبر الصينية، بتعرفي إنه الإبر الصينية تستخدم من آلاف السنين ولتخفيف الألم. يعني أول شيء كانوا بدهم يخففوا بس ألم الوضع. هي أساسا تستخدم في الآلام المزمنة، يعني عند الناس مش تخفف الآلام المزمنة. ففي بعض السيدات في فيلادلفيا، في واحد اسمه دكتور ستيف مسؤول عن هيلينج سنتر في أمريكا في فيلادلفيا. في بعض السيدات قالوا له إحنا بدنا، يعني بعصبه لما يعني بنشده عند حكاية ترجيع الأجنة، فقالوا إنه إحنا سمعوا عنها، قالوا إحنا بدنا نستخدم، شو رأيك نستخدم هذه قبل ترجع الأجنة مشان تعطيهم ريلاكسيشن أو استرخاء. فما جربوها
استخدموها لبعض السيدات، وجدوا انه نسبة الحمل عند هذول السيدات اعلى من اللي ما استخدموش هذه، مع انه هو مش قاصدين، هم بس بدهم يخففوا الالم. ومن فيلادلفيا انتقلت الى هلا من فيلادلفيا لما صارت عملوا دراسة لقيوا انه هذه اذا بيستخدموا الابر الصينية في مواضع معينة في الجسم 12 موضع في نقاط 12 نقطة بزيد نسبة الحمل عندهم من 10 إلى 15%، أثبتوها في الدراسة العلمية. طبعا هون بدأت طبعا تعرف العلم ينتشر، وهدف أي عالم إنه أو أي طبيب بيكتشف إشي إنه يعممه مشان الاستفادة العامة. فدوروا طبعا في بعض مراكز أوروبا تستخدم، في اليابان تستخدم، في الصين تستخدم، في منطقة الشرق الأوسط، في منطقة الشرق الأوسط أنت أول مرة لا تستخدم. فبدوا يدوروا، فحكوا معنا قبل ليش اختاروكم تحديدا كمركز رزان؟ لأنه إحنا أول شيء مركز رزان إحنا بنشارك في كل المؤتمرات الدولية، يعني إلنا حضور في المؤتمرات الدولية وبنقدم اوراق علمية ما شاء الله. الشغله الثانيه انه احنا عدد الحالات اللي بنشتغلها ما شاء الله عدد يعني كم كويس، يعني يعتبر من المراكز الكبرى في منطقه الشرق الاوسط. فاتصل فينا ستيف هذا من يمكن حوالي 5-6 شهور بحكي لي انه هيك الوضع. قلت له ما عندنا مانع بس لازم نجرب هذه الطريقه. احنا استضفناه هون وفعلا قام بتدريب التيم اللي هي كوادرنا اللي هو في نابلس وفي رام الله وفي بيت لحم، وقعد يعني عندنا حوالي شهر. وهلا احنا كنا طبعا بدنا نعمل دراسه على 300 حاله، والهدف انه تقديمها في مؤتمر الخصوبه في ابو ظبي اللي حيعقد في شهر 9 ان شااء الله هذه السنه. الشرق الاوسط، مؤتمر الخصوبه الشرق الاوسط. اي مؤتمرات في الوطن؟ الشرق الاوسط هذا هذا الخصوبه على مستوى الشرق الاوسط ان شاء الله. بالهدف منه انه اذا اثبتنا انه فعلا انها بتزيد نسبه النجاح رح يروح لغير مشان تتوزع او تنتشر في جميع مراكز الخصوبه والوراثه للشرق الاوسط ان شاء الله. هذا الهدف منه. هلا ردة الفعل الاوليه احنا صرنا مستخدمين لاكثر من 50 حاله، يعني يقارب 60 حاله. كثير السيدات بينبسطوا فعلا انهم بحسوا باسترخاء قبلها، وهي الهدف من حاله صرت مستخدمه يعني حوالي يمكن 57-58 حاله. فعلا حسيتهم بحسوا باسترخاء. هلا بحسوا باسترخاء، بفش الم، بحسوا بنوع من السعاده. هذا له علاقه طبعا بالفسيولوجي اللي بتصير في صاحب هذا الحكي. هي بيعمل افرازات معينه في الدماغ منها بتساعد على برضو استرخاء الاوعيه الدمويه اللي بتغذي الرحم وبطانه الرحم وبتسترخي بطانه الرحم. فانت لما بترجع الاجنه بترجعيها في بيئه مناسبه ملائمه، ويعني من 35 ل 47% تزيد ل 50 ل 60%. هلا احنا نسبه النجاح عندنا يعني متوسطه حوالي 42-43-45%، وبتزيد هلا احنا الهدف منها ان شاء الله انها مفروض تزيد فوق ال 50-55%. بس هذا حنحكي لك يا اخت ميسون باذن الله قبل ما نروح على مؤتمر الخصوبه. ليش؟ لانه احنا نتوقع انه نخلص هذه الدراسه خلال 2-3 ان شاء الله. بعدين حضرتك رح تقدمها كورقه في المؤتمر في ابو ظبي. واعتقد انه كمان احنا نجزى خيرا بفلسطين، يعني هالكفاءات البشريه اللي زي حضرتك تحت الاحتلال والجدار والاستيطان والمصادره برضو اختارونا من فيلادلفيا وخبراء في اوروبا وامريكا ليكون مركز رزان هو سفير موضوعة الاختراق في عالم الانابيب، وهو استخدام الابر الصينيه ليس كتذليل للالم وانما كزياده لنسبه نجاح اطفال الانابيب. يعني هذا فخر لنا اكيد ان شاء الله. وهيك صار مبروك مرتين للوسام الاستحقاق والتميز من الرئيس لحضرتك وايضا لحصولك على هذا التفويض. واحنا ان شاء الله برضه اخت ميسون في مؤتمر الخصوبه اللي حيعقد في ابو ظبي حنقدم ورقه ثانيه، لانه احنا برضه من اوائل المراكز اللي استخدمت الامسي اللي احنا وعندي حكينا عن لسه بنحكي عنه طبعا الجهاز فعلا قديش بيساعد الناس اللي بحاجه له. بدكم اعلامي معكم في مؤتمر ابو ظبي ان شاء الله. بنتشرف انا دائما بحكي بس لما يجي الموضوع جد بقول بتكفي البرنامج فبتتراجعي. فان شاء الله حيكون لنا ورقتين، لانه هدول احنا حضرتك رح تقدمهم ان شاء الله انا وتيمي، يعني احنا من التيم تبع رزان، لانه فعلا بيكون لنا انجاز انه اذا احنا استطعنا انه نثبت انه هدول بيساعدوا
وبيزيدوا فرص النجاح وبساعدوا بعض الأزواج، ويكون لنا الفضل في إنه إدخالهم للمراكز الأخرى. وستجزون خيرا سواء في إدخالها للمراكز أطفال الأنابيب في فلسطين، في الأردن أو في الشرق الأوسط كله. يعني ما شاء الله عنكم. بتحب تحكي كلمة أخيرة قبل ما ننتقل لصفحة السياحة؟ مبروك كمان مرة. شكرا لك والله يبارك فيك. وبعدين أنتم يعني برنامج داعم لفلسطين يعني، وإحنا هدفنا وهدفكم واحد، إنه إحنا نبذل كل ما في وسعنا زيادة أو تقليل تكلفة العلاج وزيادة فعاليته ونسبة نجاحه في هذا الوطن، من أجل يعني تدعيم مواطننا بدل ما يلجأ، يعني نكون إحنا مرجعية وليس إنه مواطننا يضطر للسفر للخارج من أجل الحصول على مثل هيك. لا بوجودك، بوجود رزان بطلت الناس تسافر إن شاء الله. بوجود يعني أنا بحكي كل أطبائنا إن شاء الله، كل أطبائنا، بس أنتوا تفوقتوا يا دكتور. إن شاء الله في البلد أخت ميسون الواحد مش إشي شخصي، إنه في إحنا في بالنسبة في ثورة طبية وين إحنا الآن. صح في مشاكل كتير وفي لا تزال، بس وين إحنا الآن وين قبل 10-15 سنة. صحيح. فعلا في نقلة نوعية. وبعدين أنا بحب أطمنك وأطمئن المستمعين، لو رحنا على الأردن بتلاقي معظم الكفاءات الطبية هم زملائنا وإحنا بنشتغل. لو رحت على السعودية بتلاقيهم كتير الفلسطينيين. ما أنت كمان بتشاركهم في مؤتمرات. احنا أجدى إنه نحط كل هذه الخبرات في بلدنا إن شاء الله. وهذا أيضا أدعى لأني أفخر بك مرة أخرى، لأنه حسب سيرتك الذاتية أنت عرض عليك أكثر من مرة في غير دولة، وحتى في بداية حياتك المهنية في لندن. يعني نشكر الله، هذا لصالح أرضنا وإنساننا ولصالح أسرانا. إذا بعد كم من شهر رح نشوف نتيجة الإبر الصينية على بدهم يولدوا إن شاء الله. هذه أرض مباركة طبعا، وربنا سبحانه وتعالى بارك كل واحد بيزرع فيها شيء. يعني أنا مقتنع تماما وبدعو كل زملائي إنهم يكون عندهم قناعة راسخة بهذا. هذه أرض مباركة والله بيبارك في كل واحد بيشتغل فيها. صحيح. هذا البرنامج هو جعل زي ما بقولوها جعل لأمثال دكتور سالم أبو خيزران، ذو الأيادي البيضاء، دكتور المتميز، دكتور الأنابيب الأول بفلسطين والعالم العربي.